السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء الخير. يعني هذه فرنسا، يعني فرنسا بالنسبة لكم خلعتكم. فرنسا بالنسبة لكم خلعتكم، انت ما خلعتكش فرنسا سيدتي. يا ما خلعتنيش فرنسا انا، لانه كيما ركعت مع الاول وجات سمحت وماكرون جاي يبوس الرجلين تاع تبون يعاود يجي ويبوسها. اما انت اقعد استهزاء وضحك وخلي المغاربة يهتفوا. صور اما صور النظام هو نظام صور جزائري. حصرية لايمانويل ماكرون هو نظام يركع جزائري. امام تبون. كيما غلقنا عليهم المرة الاولى، كيما غلقنا عليهم الجو وجاو الوفد وحوزناه في النص الطريق. شوفي اختي، كيما نهار التصريح التاريخي من ايمانويل ماكرون، نهار ركع وقال لا وجود لأمة جزائرية قبل الاحتلال الفرنسي والجزائر صناعة فرنسية، قالها بعد واش ايمانويل اعتذر ماكرون. ولا ما واعتذر ولا ما عمره ما اعتذرش؟ اعتذر على ولا يجي يبوس في الرجلين تاع سيادو. ها اما الصحراء فتبقى صحراء غربية لان كي جات ماكرون راهم ركعوا له، هما اللي باسوا له رجليه. المسلم لا يحتل المسلم. الصحراء غربية وستبقى غربية، واللي غربية. عجبه عجبه. اختي، اين غربية، يوجد اين يوجد البوليساريو؟ اين يقع البوليساريو؟ اين هو موقع؟ البوليساريو يوجد في تندوف، يوجد في الصحراء الغربية، وين يكون يكون، وين يكون يكون. D'accord، وين يكون يكون. ولاد محتلين، تحية موجود في البوليساريو. تندوف، نعم. وتحية الصحراء الغربية وتحية الجمهورية دخلنا العربية هذوك اللاجئين. الصحراوية. هذوك حقيقة. البوليزاريو، هذوك البوليزاريو اللي جاو لتندوف، هذوك اللي سرقوا لهم المغاربة البيوت تاعهم واحتلوهم، لانه كما يقولوا احنا احنا نشهد المهم بان اختي الله احنا موجود. حددنا هادو البوليساريو راه في تندوف، والجمهوريه العربية الصحراوية حقيقة رغم انف الحاقدين في تندوف. لا لا، الصحراء غربية وستبقى غربية. روح وهي موجودة في سقسي تندوف. النظام، سقسي النظام المغربي اللي حوزهم. C'est normal الجزائر تستضيف، لخاطر اللي ما دارش الحرب، اللي دار الحرب يعرفوا شنو هو الحقره وشنو هي الاستعمار. أه؟ اما فرنسا راك تبجل فيها وراك احنا تهضر عليها. حقرونا، احنا حقرونا. فرنسا، شكون اللي حقرنا؟ شكون اللي حقرنا؟ شكون اللي حقرنا؟ فرنسا، parce que البكاء والنواح تاع النظام الجزائري، ما قريتيش لا البيان ما تاع يكفيش الخارجية النظام، احنا الجزائرية؟ جبدنا ال consul، جبدنا ال consul يسمى طز فيك يا فرنسا. OK، فهمت ولا ما فهمتش؟ خاطرش الجزائر راك تهضر تقول النظام الجزائري، النظام، oui، النظام الجزائري وتبون والجيش. لماذا سحب السفير؟ لماذا الجزائر سحبت السفير؟ لماذا سحبت؟ إيه. الجزائر ما تجيش فرنسا تركعها، ما تركعناش. لا حبت لا لا دير OK تقول صحراء أنا معاك. غربية. احنا شو تقول احنا صحراء شو غربية، تقول لماذا صحراء لماذا شواكر l'Afrique، احنا شواكر إيه l'Afrique. إيه نقعدوا شوكر شواكر. شوكر l'Afrique، شوكر العالم احنا اختي. شواكر والقوة شوكر. الضاربة، لأنه أنت كي تهضر تهضر باستهزاء وتهضر باستهزاء لا. على بلادك. أين تسكن أنت أصلا؟ تسكن في الخارج من وراء البحار وتسب في بلادك. انا اسكن في الخارج والبوليساريو يسكنون في تندوف. وأنت تسب بلادك من وراء البحار. والبوليساريو هذه يستعمرون اراضي جزائرية في شوف تندوف. شوف شوف شوف، لا يستعمر، هذاك لاجئ فتحت اختي، له الجزائر رجاء قلت لنا الابواب. احنا شوكر. لا، اصبري اصبري شوف، اصبري شوف. دقيقة دقيقه، والله نصالحك انت باش لا، ديري لا. لنا الاشهار النظام الجزائري. ما نديرش الاشهار، انا مع النظام الجزائري. نعم. انا مع النظام الجزائري، انا مع النظام الجزائري، رانا non non رانا non. فهمنا. انا مع النظام الجزائري. نعم. انا مع نعم النظام فهمنا الجزائري اختي. ومع الجيش بصحتك. وتبون. بصحتك. Oui. عمك واش تبون. كاين؟ عمك. عمي تبون، عمي تبون. صحيح. الله يطول أنا في عمره. نصحح لك انا. والعهدة الثانية. واش بيك؟ واش أنا واش معاك. ما عجبتكش ثاني الهضرة؟ سؤال باغي نسقسيك برك، سؤال واحد. لماذا الجزائر سحبت سفيرها اليوم من فرنسا؟ لأن فرنسا تواطأت مع المغرب لتقول أن الصحراء، ما نقدرش نقولها، لأن الصحراء لهذوك المستعمرين، وإنما هي صحراء غربية. الصحراء الجزائرية مدوها صحراء المغرب. غربية، الصحراء غربية، الصحراء الغربية بركة ما تلعبها ماشي وتلعبها اراضي فيها. جزائريه، ماشي نقولوا سلموا اراضي جزائرية للمغرب. الصحراء والمغرب عندها سيادة أصلا. معليش، بصح حنا واش دخلنا عندها في المغرب؟ سيادة أصلاً. حنا واش عندها دخلنا أصلاً في سيادة. الصحراء؟ واش دخلنا في نهار اللي يروح الصحراء؟ ازولاي، نهار اللي يروح ازولاي ومن بعد تولي عندها سيادة. روح تفضل، كمل كمل. واش آه، دخلنا كمل في كمل. ازولاي؟ هاي احنا هذا احنا ما بلا دخلونا. هذا النظام. سيداتي. النظام النظام النظام، انت اصلا انت تحب تكسر بلادك، انت تحب تكسر بلادك، انت من نوع من معليش الناس انا راني اللي عميل، يكسروا انا راني محدد باللي عميل تاع المخزن، خلاص. وانا طلعت انتهى. لك وانا طلعت لك بنقول لك voilà. الصحراء غربيه، وشوف فرنسا ولا وقلتي انت لنا تعبدها. البوليساريو في الجزائر. تندوف، انا راني معاك. شوف. انت قلتي البوليساريو شوف في شوف، تندوف. اسمع، انا روسيا والصين القوات الضاربة في العالم. وشو هو راك على المشكل بالك. تاعك مع دولة إسرائيل؟ ما هو مشكلك معها؟ مع دولة إسرائيل، ما هو مشكلك معها؟ مع ما هو مشكلتي معهم؟ مشكلتي انهم احتلوا فلسطين، مشكلتي انهم قتلوا ابرياء، مشكلتي انهم مجرمين. اولاد صغار يقذفون. مجرمين. وشنو هما؟ وشنو هما؟ إسرائيل هذوك مجرمين. واش في بالك انت؟ انت في بالك؟ لا، انا برك قلت ايران اللي قلتي احنا نفتحوا لهم الابواب عادي، طيور الجنه. تعاون ما دارتش واش دارت اسرائيل. donc المغرب كي يتعاملوا مع اسرائيل خونه، وحنا كي نتعاملوا مع ايران شوكر. علاش حنا شفنا شفت خنا حنا خنا، شكون اللي فتح الحصار على سوريا؟ ماشي الجزائر؟ اه شكون من عاون قتل نصف مليون فلسطين؟ من قتل نصف مليون سوري، ايران ولا لا؟ شنو؟ من هذيك قتل نصف هذيك مليون سوري؟ هذيك روح سقسي الرئيس تاعهم، روح سقسي الرئيس تاعهم. من قتل روح سقسي. اليمنيين؟ من اذهب ارتكب واسأل. مجازر في حق اذهب اليمنيين؟ واسال. ومن قصف العراق مع الدول امريكا؟ هل ليست المغرب؟ لم تتواطأ المغرب في قصف العراق؟ الله لم أكبر. تتواطأ المغرب؟ الله اكبر. روح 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 روح، عاود عاود المغرب. الاخر تاعك، عاود. المغرب هذوك المغرب كارثة. التي لا تستغرب الى راك تهضر انت وفرحان وراهو يكبسوا لك وفرحان. شوف، نقول لك كلمة الاخرى نقولها لك: اقعد في فرنسا تاعك وقعد طبل، قعد طبل. اما الجزائريين لهم في الجزائر، اما هنا في الجزائر هذوك راهم يطلعوا معاك الخونة كيما نتايا. انت ما اللي كاينش في يطلعوا معاك الجزائر. يطبلوا. على كل حال. انا راني في الجزائر ونقعد في الجزائر ونموت في الجزائر لاني l'IP اعشق تاعك الجزائر. ماهيش في الجزائر ولا connexion تاعك ماهيش في الجزائر. لا لا لا، لا، انا من الجزائر، انا بالجزائر وفي العاصمة تحديدا، انا من تقدري الجزائر. تفتحي لنا أنا نشوفوا من الجزائر العاصمة ليلا. نفتح لك، نفتح لك، انت مهبول؟ نفتح لك على داري انت؟ نفتح لك انت ولا لواحد اخرين؟ انا بنت العاصمة وشوف زايدة في الجزائر، وشوف نزيد نقولها لك، انا زايدة قبليه. في الجزائر، عمري شوف، ما شفت جزائري يقول لك زايد شوف، في شوف، الجزائر. شوف، شوف، عمري ما شوف، شفتها. أنا donc شوف. راكي مقيمة في أنا الخارج. شوف، لا لا لا، في الجزائر العاصمة، أنا في الجزائر علاش العاصمة. تكذبي؟ شوف، علاش أنا تكذبي؟ قبيلية جزائرية وال passeport خلي تاعي القبايل في حالهم، انتم درك وشوف تنسبوا شوف روحكم شوف للقبايل. وانا ديروا لنا كقبيليه هذاك فرحات مهني ادوه وديروه تشكشوكه، OK؟ ادوه هذاك فرحات مهني وديروه تشكشوكه. اما انا عايشه في الجزائر ونموت في الجزائر وعشقي واش دار لك الجزائر. فرحات مهني سيداتي؟ واش دار لك؟ فرحات مهني الذي تواطأ مع المغرب، اللي يحب يكون رئيس على الجزائر. المروك، يحب يدير المروك، جمهوريه. المروك. يدير، شوف، يدير شكون اللي جابه؟ شكون اللي دار الماك؟ ماشي المغرب؟ شكون اللي راح وزغرت له في فرنسا؟ ماشي المغرب؟ شكون اللي جابه للمغرب وقال لك الجمهوريه؟ زغرت له. شكون راح الحموش؟ ما الحموش كانش زغرت. جمهوريه. شوف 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 شوف، كي راح تبون لتيزي وزو عطاهم صفعة تاع تيزي وزو بلا ما نقولوا. عطى بدون صفعة تحديد. الناس تاع تيزي وزو. يعني لا لا، عطى صفعة لاصحاب المروك، اصحاب المروك، الجزائر كي راح المروك. تيزي وزو. المروك تسمى تبون كي راح تيزي وزو باش يصفع المروك. bien sûr، لكان يقولوا لا يستطيع الدخول الى تيزي وزو، اذا دخل الى تيزي وزو انها جمهورية القبائل. احنا ما كاش جمهورية القبائل، كاين 58 ولايه، كاين النايلي والشاوي والعاصمي. كاين موضوع في حياتك ما تدخليش فيه المروك. لانه يدخلوا روحتهم فينا، وانت اصلا راك اعطيهم الوجه، انت اعطيهم الوجه. علاش تقول النظام الجزائري؟ حنا عندنا حكومة جزائرية ورئيس شرعي اسمه عمي تبون والجيش حامي الحماة والشعب المقرر. اما انتم قعدوا طبلوا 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 طبلوا. احنا قعدوا كان عندنا طبلوا. رئيس يستحي بالاسم تاعو اللي هو بوخروبه، donc عندنا رئيس مكتوب اسمه عمي تبون، يدخل في التاريخ هكا الاسم عمي تاعو. تبون وبوخروبه، اللي قال المروك، قال لهم ولا جيتوا تدو تندوف زيد نعطيكم شلاغم يديروهم نعناع. تهضر على هذا، تهضر على سيدك، تهضر على سيدك اه. إيه، الحلم تاعي تقولي جملة بلا ما تنطقي كلمة المروك. لانه انت راك تقول النظام الجزائري كما راهم يقولوا هما. واش دخل المروك؟ انت راك تقول النظام الجزائري كما راهم يقولوا هما. واش دخل وراك طيح في المروك؟ بلادك. وقالها لكم عمي تبون، قال لكم من يجي نهار وين الخونة اللي هم متواطئين برا. يجي نهارهم. مع من يجي نهارهم. متواطئين الخونة هادو؟ الله اعلم. شوفوا نتوما اللي ضلوا تغنوا، شوفوا نتوما وين، شوفوا نتوما. انا نشوف انا المراركه راهم طالعين عندك ويكبسوا لك. المروكي انا اللي يسب الشهداء ويسب حطمتي بلادي. انا مبارك لك، حطمتي رقم قياسي في ذكر كلمة المروك في ظرف زمني محدود جدا. والمروك كان السبب في بزاف اشياء، وحنا الجزائر ما تخليش اي بلد يحقر أزمة بلد. الماء، راه قال لهم وزير الموارد المائية، قال لك أزمة الماء في الجزائر بسبب المروك. والله تيارت الحمد لله تفتح الاخر. اما باش نحكوا على الماء، قبل ما يجي المروك يهضر على الجزائر يقول لك كلمه، يعني احنا عندنا الفيديوهات انه يروحوا بمسافات طويلة للبحث عن المياه بالحمير. يعني اضحك على روحك، اضحك حتى الغدوه اضحك. انتم تحبوا تكسروا الجزائر، والجزائر ما تتكسرش، اقسم بالله. لو شفتوا نسجونا مليون. ما عرفوش مدينه، واحد المدينة في المغرب اسمها تيارت، شهرين ما تدوشوش، الماء ما عندهمش في تيارت، مدينة ما شفتش مغربيه. او ما شفتش في المروك ميت ما صابوش باش يغسلوه، وغلقوا لهم الحمامات وغلقوا لهم مستودع غسيل السيارات. لا حول ولا قوة. ولا حول ولا قوة بالله. انت لا حول ولا يكون في قوة انت اللي طالع. مهما كان يبقاو اللي طالع- جيراننا هادو في اللي طالع. تيارت، ما كاش مدينة جيران. تيارت ما المغربيه. كاش جيران، ما كاش جيران، ما كاش جيران، ما كاش جيران. المغربيه. ما كاش جيران اللي يسبوا الشهداء، ما كاش الجيران، ما عندناش جيران، ما عندناش جيران. اقعد انت، اقعد فتح يسبوا الشهداء. شوف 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 شوف، اللي يهضر عليك، اللي يهضر عليك c'est que انت راك خير منه، وقعدوا هاو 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 هاو. اللي يهضر الصباح عليك العشية انت خير بعدين. منه، donc انت راكي bien تهضري sûr. على المروك هما خير منك. لا، انت راك، لا، انت راك تهضر، انت راك تهضر لا، الجزائر. انت قلتي لنا اللي يهضر عليك راك خير شكون منه، اللي يهضر لنا؟ وانت راكي تهضري على المروك من الصباح. شكون راهو انت معاك؟ تهضري على المروك. شكون هو معاك؟ شكون هو معاك؟ المروكي وانت. شكون هو يطبل لك؟ المروكي. ازمة شكون هو الجملة يطبل لك؟ اختي العزيزه، شكون شكرا هو لك. يطبل لك؟ شكون هو شكرا يطبل لك لك؟ على روح مشاركتك. يلقم فوق. الى اللقاء. اللي يهضر عليك راك خير منه، وهي من الصباح ملي طلعت المروك المروك. جماعة والله غير رقم قياسي، شحال من مرة قلت كلمة المروك. دركا ما تعودوش ديروا ال chronomètre، عودوا ديروا، شفتوا هذوك الحفلات ما عندهم واحد العفسة هكا، كل ما يدخل واحد يتكاو. انصار النظام كل ما يطلع واحد المروك مروك مروك مروك.